أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فيهما فاكهة ونخل ورمان. فيهما فاكهة ونخل ورمان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهن خيرات حسان. فيهن خيرات حسان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ حور مقصورات في الخيام. حور مقصورات في الخيام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان. لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان. متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام. تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام. दोबारा पढ़ते हैं। बिस्मिल्लाह الرحمن الرحيم. فيهما فاكهة ونخل ورمان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهن خيرات حسان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ حور مقصورات في الخيام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام. آمنت بالله. صدق الله العظيم.